يعني احنا هذا لون، هذا ايوه اللون هذا التونسي هذايا انا شخصيا كفنان يعجبني، سيما تونسي، سيما لون تونسي. ونحب نغتنم الفرصة باش نقول زهيره سالم عمري ما سمعتها في ليلة كيف الليلة هذه. حقيقة الملحن يدلل على صوت زهيره، التوسعة اللي عندها ما عندها غير ما عند ما ثم هوني تو مازالت ما عندناش. الله اسمع ما بيا.